الكابتن عماد النحاس لحد دلوقتي لعب مباراتين مع الاهلي، مباراة بتروجيت وحرس الحدود، وقدر يعمل معاهم نتائج ايجابية وكسب المباراتين وحقق الست نقاط. والدوري ولع بعد خسارة بيراميدز من فاركو 3-2. رجع الدوري تاني الاهلي ينافس عليه. الزمالك طبعا اتعادل اخر مباراة برضو مع البنك الاهلي، و2-2 كانت مباراة يعني في الخيال يعني. فالزمالك بعد عن المنافسه، اعتقد يعني هو بعيد من فتره، بس هم كانوا بيحاولوا يخلقوا الدوافع لنفسهم ان هم لسه في المنافسه. الدوري دلوقتي الاهلي بيضغط على بيراميدز. البيراميدز هيخسر ماتشات اللي جايه او هيتعادل، هيقع ماتش او اتنين. اعتقد ده في اعتقادي ان هو هيقع ماتش البنك الاهلي وبتروجيت. هيكسب الزمالك وهيكسب سيراميكا كليوباترا. انا متاكد 100% ان الاهلي هياخد الدوري. عندي احساس داخلي كده ان الاهلي هياخد الدوري، هيكسب الاربع مباريات. انا يعني اي ثينك ان الاهلي لو كسب الاربع مباريات المتبقيه ليه في الدوري هياخد الدوري بشكل يعني نهائي. بيراميدز انا متاكد ان هو هيقع لانه مركز في بطوله افريقيا، وبيراميدز لو خسر بطوله من ثلاث بطولات اللي بينافس عليهم هيخسر البطولات كلها. لازم يركز في كل بطوله ويفصل زي الاهلي بالظبط. الاهلي لما بيلعب في اي بطوله بيفصل عن البطوله التانية. فده يعني تخيل للسيناريو ان ده اللي هيحصل، ان الاهلي بطل الدوري، بيراميدز بطل الكاس، صن داونز بطل افريقيا. ده سيناريو انا تخيلته يعني ان ده اللي هيحصل، واتمنى ان الاهلي يحصل على